بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تبارك وتعالى: وأنزلنا الحديد فيه بأس شديد ومنافع للناس. ما قال تبارك وتعالى خلقنا أو أنبتنا أو استخرجنا، وقال للحديد أنزلنا الحديد، لأن الحديد نزلت من السماء، ما كان يكون في الأرض، نزل الله تبارك وتعالى من السماء. ومن ناحية الأولى يقولون أن النزول بمعنى الاستخراج أو بمعنى خلقنا، ويقولون كما مذكور في الآية: وأنزل لكم من الأنعام 8 أزواج. وفي الآية الأخرى قال تبارك وتعالى: يا بني آدم قد أنزلنا عليكم لباسا، لأن اللباس والأنعام هبوطه من السماء للأرض مستحيل، فإن الإنزال هناك بمعنى خلقنا. ويقول العلماء أن سياق الكلام يدل على هذا، أن نزول الحديد من السماء كما في سياق الكلام قال تبارك وتعالى: إنا أنزل إليكم الكتاب والميزان. الكتاب والميزان نزوله من السماء، وجاب الآيات لاستمرار الأشياء الذي نزل من السماء. قال: وأنزلنا الحديد فيه بأس شديد. وآيتين الأخرين في سورة الأعراف كما قال تبارك وتعالى: وأنزل لكم من الأنعام 8 أزواج، ذكر فيه الأشياء، فيه الآيات لما قبلها مذكور فيه الأشياء التي خلق الله تبارك وتعالى، وبعده وذكر هذه وأنزل لكم من الأنعام 8 أزواج. معناه هناك المعنى الإنزال بمعنى الخلق من سياق الكلام، وإنزال الحديد فيه معنى النزول الحقيقي، كما ذكره في سياق الكلام الأشياء التي ذكره الله تعالى نزوله من السماء كالكتاب والميزان.